السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد وزردين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نكمل لعبة الالغاز Cube 2. بدون ما نطول اكثر لا تنسوا ال like والاشتراك وبس، let's go. okay، بتذكر المرة الماضية وقفنا عند مرحلة صعبة. okay ايش فيها اشياء؟ okay هاي بتشغل النار. طيب وهاي ايش تسوي؟ تحرك هاي، هاي بتنزل كرة. احنا لازم نكسر هون الباب، والباب هذا بنار. طيب طيب ايش في عندنا هون؟ هون في كمان وحدة. هاي ايش تسوي هاي؟ ايش في؟ يعني هون لازم يكون تنزل كرة من هون ونرفعها هيك عشان تدخل جوا. هذا المفروض اللي يصير. طيب خلينا نقول هون واحدة. لازم نوزنها هاي. لا لا لا، مش هسه، مش هسه يا قبل. هيك مش راح تكمل صح؟ يلا. حلو، وصلت وصلت وصلت. okay nice. بعدين لا ما ضربتش. طب دقيقة. ايوه مية مية. هذا تطلع عنها. طلعنا لوز. فتحنا درج هنا. وين النفط؟ okay هيك. هاي بتودي هاي هيك، بترجعها هيك، بتشيل هاي صح؟ لا طيب لا لا دقيقة دقيقة، نزل وحدة. okay خلاص فهمت، تشيل هاي وهي ناس بتولع صح؟ ايوه مية مية. هاي هذا فتحناه. خلنا نكبس هاي نشوف شو تسوي. اتوقع طلعت كمان درج. طيب ماشي. طيب قلنا هاي بس مش راح ترجع هاي، شو بدي ارجعها؟ خلينا نعيد. قلنا هيك. لا مش هاي، هاي. Let's go. والله صعبة بس المخ شغال من الأول الحمد لله. هاي full damage. okay خلينا ننزل واحدة هون. خليها تطلع. رايح فيها. لا مرة. اوه فهمت فهمت فهمت. ايوه let's go. المخ اشتغل بعد الاكل. okay ايش هاي؟ okay هون في غاز او نفط. هون هاي ايش؟ هون برضو نفط. shit لا. okay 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 وصلت وصلت الفكرة. دقيقة دقيقة. شيل هاي. لا خربنا الدنيا. دقيقة دقيقة دقيقة، أول إشي اقبل هاي، تمام، بعدين ولعها، ولعها، نزل هاي، خلي هاي تولع بس. هسا شيل هاي، ارفع هاي، طلع هاي ونزلها هون بسرعة أو مربع مكعب، ونزلها. طب تولع هون. okay okay، ما صار اشي، عادي. خلاص نزلها وهون حط لي اياها هاي. ايوه مية مية. ايوه let's go. ابعد دمبل. طيب ليش ما شيل هاي؟ طيب هاي تمام. okay وصلت الفكرة، خلاص نزل هاي. هالمرة اكيد وصلت. هسه بنطلع هيك بنولع هاي، تمام، ونزل هاي. تيجي هاي بتضرب هاي، المفروض تضربها. What the، كيف ما رجعت؟ طيب ما علينا، كمان مرة. بسرعة let's go. يا محاسن صدف، يا ما الصدفة والله بالصدفة. هي الفكرة صح بس التنفيذ فيه مشكلة. طيب خلينا نجرب الشغلة. طيب بقدر فوق انا صح؟ طب ليش هالك حالي انا وماكل هوا؟ نزل بسرعة. فيش ها. كذا شوفها. تمام. Let's go. بس نط. اوه هاي كيف هاي؟ احا هاي كيف هاي؟ ما كيف بدي اوصل لهناك؟ دفشتني. What؟ هاي اصلا كيف وصل هون؟ كل اللي عليك تعمله وقف هون وطلع هاي، وهاي زرقاء بس. هسه هي بتوصلك لحالها. Let's go. Everything we are. ايه والله شكلها خلصت. هاي ايش فيه؟ اقول النهاية هاي يا شباب. روند خلاص. I've been here before. This is where we fell. Fell to earth. Each of these terminals, they hold our final memories before here. Activate شغلهم هذول؟ power my roots. I will bestow a gift to you. A gift that shall allow us to leave your home and restore humanity as it was. You shall understand. We were hurt. هاي تفعلت، ايش معنى يعني هذيك؟ Broken down and broken apart. This is why we are here. This is your design. Okay لما خلص كلام يا جماعة تفعل. It is not enough to halt the natural order. Our planet was dying. We were dying. Our body and mind left our home in search of our children. We wandered for 8 billion years, learning more of the universe, learning more of being. You mimic what you touch, don't you? To gather knowledge, to survive. But you won't mimic life. That's why you're dying. We protect the natural order. We know that you are with child, Amelia. We know your denial and your search for truth. You have a future. A future to right the wrongs of humanity. How? How could you know that? Not even Robert knew. عم يطولون هم يحكوا هذول، المشكلة ما ركزت أنا والمحادثة، مش فاهم إيش فيه. أوه هاي فتح الباب. Take this gift to our core, our mind. Re-energize us and we shall impart our knowledge to you. Then we shall be. شو لون جديد هذا ولا إيش؟ Systems override. Manipulation software upgrade detected. Infinity cubes now enabled. Unlimited module colors can now be placed. بقدر اسوي قد ما بدي cube. Descend to the depths and find our core. Then you shall succeed. ما اقدرش اطلع هيك. ما بقدر. هي هون. لا بس شو يعني هاي كله. حقائق غير مريحة. أتوقع لسه في كمان صح؟ Yep. خلاص نكمل بالفيديو الجاي إن شاء الله. صارت هيك لعبة سهلة خلص. دائما فهمت. بس شباب هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك وبس، مع السلامة.